سليمان مكركر من بيت لحم، حدا بهتم في مجال الأفلام والفن بشكل عام. وبلشت مع صديقي نبيل حموز ومجموعة شباب وصبايا بفكرة مجموعة شبابية اسمها مجموعة باور. تأسست عام 2012، بتهتم في مجال الإنتاج الإعلامي والمرئي. فيها 3 أقسام: راديو باور على الإنترنت، باور برودكشنز، وباور هيلب. كل واحد فينا كان من مكان جغرافي مختلف، من خلفيات مختلفة بالأفكار، وجمعنا حالنا مشان نخلق لنا مساحة نعبر فيها عن آرائنا، وكمان مشان نلاقي فرص عمل ونحاول انه نوصل ونوصل صوتنا للمجتمع الفلسطيني. بعد 2 سنين نصحى على خبر الشخص اللي كان عنده الرؤية والقائد للمجموعة قرر انه ينهي حياته. بعد هاي الحادثة صار في نوع من التحدي: باور بتنتهي بانتهاء نبيل أو بتكمل بعد هيك؟ رجعنا بنينا الاستوديو من أول وجديد. أفكارنا اللي كنا حابين نشتغل عليها اتطورت، وصار في مسؤولية أكبر بتوقع على كل شخص بالمجموعة. صار عندنا مكان، صار عندنا التزامات ومسؤولية، ومن هون كانت بداية جديدة بفلسطين. هون الإرادة والطموح مهم بس مش كافي. نحكي احنا دائما باور، بنكمل الحلم، وهذا الشعار اللي حملناه من بعد وفاة نبيل. الحلم اللي نقله نبيل لأعضاء المجموعة دائما بيكمل بروح نبيل وبطاقته الإيجابية اللي خلاها جوا كل شخص فينا.